واش عمرك حسيتي ان القط ديالك ماشي غير حيوان، بل واحد الصاحب اللي كيبغيك بصح؟ القطط رغم انها كتبان مستقلة، ولكن في الحقيقة عندها مشاعر عميقة تجاه الانسان. يمكن ما كيعبرش بحال الكلاب، ولكن كيبين الحب ديالو بطريقة خاصة. مثلا ملي كيجي يجلس حداك بلا سبب، راه ماشي صدفة، راه باغي يكون قريب ليك وكيحس بالأمان معك. وإلا بدا كيدور عليك وكيحك راسو فيك، راه كيقول لك بطريقته: أنا كنثق فيك. حتى داك الصوت ديال الخرخرة اللي كيديرو ماشي غير علامة ديال الراحة، راه حتى وسيلة باش يعبر على الحب والارتباط. العجيب في الموضوع هو أن القطط كتقدر تحس بالحالة النفسية ديال الإنسان. إلا كنتي حزين، غالبا غادي تلقاه جا وجلس حداك بلا ما تعيط ليه، وكأنه كيعرف باللي محتاج شي حد يكون معاك. كاينين دراسات كتقول باللي وجود القطط كيعاون ينقص التوتر وكيخلي الإنسان يحس بالراحة والهدوء. يعني ماشي غير حيوان أليف، بل حتى علاج نفسي بطريقة غير مباشرة. ورغم أن بزاف ديال الناس كيظنوا أن القطط باردة، الحقيقة هي العكس تماما. غير خاصك تفهم اللغة ديالها باش تكتشف الحب الكبير اللي كتحملو ليك. ولكن إلا حبك غادي يبان في كل تصرف صغير كيديرو، نظرة، حركة، ولا حتى جلسة حداك بصمت. وفي الأخير يمكن القط ما كيقولهاش بالكلام، ولكن بأفعاله كيقولها واضحة: أنا كنحبك بطريقتي الخاصة.